هنتكلم النهارده عن كوكب المريخ واحتمالية إننا نسافر للمريخ ونعيش عليه، وخلال الحلقة دي هنعرف كل التفاصيل عن إزاي هيتم استعمار المريخ، وهل فعلا ينفع نعيش على سطح المريخ، وإيه اللي لازم يتعمل عشان نوصل للمرحلة اللي معاها ممكن ناخد قرار السفر للمريخ. فلو حابب تعرف أكتر عن الحياة على المريخ كمل الحلقة للآخر وخلينا نبدأ. في البداية كوكب المريخ ترتيبه الرابع في المجموعة الشمسية، وهو الكوكب اللي بيجي بعد الأرض في بعده عن الشمس، والمسافة اللي بين المريخ والشمس 228 مليون كيلومتر، والمسافة اللي بينه وبين الأرض 225 مليون كيلومتر. وسطح المريخ عبارة عن صخور وأخاديد وبراكين وحفر في كل مكان، ودرجة الحرارة على المريخ في المتوسط بتوصل لسالب 60 درجة مئوية. والمريخ ليه 3 أسماء، الاسم الأول منهم هو الكوكب الأحمر، وده بسبب غبار أكسيد الحديد الثلاثي الأحمر. والاسم الثاني هو مارس، واسمه الثالث هو أريز. والمريخ كان ليه 3 أقمار، أكبرهم اتحلل واختفى، والقمرين التانيين هم فوبوس وديموس. والرحلة من الأرض للمريخ بتاخد 9 شهور، ما بتكونش رحلة مباشرة ولكنها بتهبط كترانزيت عشان تقدر تكمل طريقها. ودلوقتي احتمال ان يكون في حياة على سطح المريخ موضوع له اهتمام كبير في علم الأحياء الفلكي، وده بسبب قرب وتشابه المريخ من الأرض، ولكن لحد دلوقتي مفيش دليل على انه في حياة سابقة او حالية على المريخ. ولكن مجمل الأدلة المتوفرة بتقول ان بيئة المريخ القديمة كان فيها مياه وأنهار، ويقال ان ممكن انها كانت بيئة صالحة يعيش فيها البكتيريا، وبالتالي ممكن ان الانسان يقدر يعيش على المريخ. ولكن في مقولة بتقول ان توفر ظروف صالحة للسكن على المريخ فده ما يعنيش بالضرورة وجود حياة على المريخ. وكالة ناسا كانت أعلنت إنها اكتشفت كميات كبيرة من الجليد تحت سطح المريخ، وكميات الجليد دي بتعادل كمية المياه الموجودة في بحيرة سوبريور، ودي مكانها في أمريكا الشمالية. وكمان أعلنت وكالة ناسا في 2018 إن الجوالة كوريوستي قدرت إنها تجمع أدلة على وجود مركبات عضوية في صخور طينية بيرجع عمرها ل 3.5 مليار سنة. ولما تم تحليل العينات حراريا اكتشفت ناسا وجود مركبات زي البنزين والتولوين والبروبين والبيوتين. وقالت ناسا إن وجود المركبات دي مش دليل على وجود الحياة على المريخ، ولكن توفرها بيضمن وجود حياة على المريخ. وفي تقرير لمجلة لوبس الفرنسية أغلب العلماء متفقين على إن المريخ كان فيه محيطات ولكنها اتبخرت في الفضاء من حوالي 3.5 مليار سنة، وده إن دل فبيدل على إن الحياة على المريخ حتى وإن استمرت فتطورها هتكون فرصته ضعيفة. والدراسة أوصت بإنه عشان يتحل لغز الحياة على المريخ لازم نقلل من تأثير الأشعة فوق البنفسجية واللي بتتسبب في قتل الجراثيم. كمان في دراسة لمجلة أستروبيولوجي قالت في البداية إذا كان في حياة ولكنها تحت سطح المريخ. طب إزاي نثبت صحة الكلام ده؟ إذا كان محاولة الحفر اللي حفرها المسبار إنسايت على سطح المريخ ما تعدتش 20 سم، وده كان في بداية الدراسة. ولكن الدراسة في النهاية قالت إنه لو اعتمدنا على تحليل قطع تربة المريخ اللي وصلت للأرض عن طريق النيازك المريخية، فهنا الدراسة بتقول إنه لما تم تحليل التركيب الكيميائي للنيازك اتوصلوا لأن صخور المريخ بتنتج طاقة كيميائية بالإضافة لوجود المياه الجوفية في المريخ حتى وإن كانت مياه مالحة، فده بيوفر مقومات الحياة على المريخ. كمان في دراسة الباحثين في جامعة أريزونا نشرتها مجلة ساينس اكتشفوا إن المريخ ما كانش كوكب ميت مفيش عليه حياة، ولكنهم قالوا إن في أسباب خلت المريخ يوصل للحالة اللي هو عليها دلوقتي، وده لأن الأقمار الصناعية وصلت لأدلة خلاصتها إن سهول المريخ كانت بتجري فيها الأنهار، ولكن الجفاف اللي بيعاني منه المريخ في الوقت الحالي بيرجع لخسارة المريخ لغلافه الجوي، لأن الدراسة بتقول إن المريخ كان شبيه بالأرض في بداية مولد النظام الشمسي، بمعنى إن الأرض والمريخ كان ليهم نواة منصهرة، ولكن عكس الأرض نواة المريخ اتجمدت، وده أدى لانهيار الحاجز المغناطيسي اللي كان بيحمي المريخ من الرياح الشمسية والإشعاعات والتوهجات القوية. وبالتالي لما اتجمدت نواة المريخ فقد مجاله المغناطيسي، وقدرت الشمس إنها تزيح الغلاف الجوي للمريخ، وعشان كده المياه اللي كانت على المريخ اتبخرت بالكامل. وده حسب البيانات اللي جمعها القمر الصناعي مافين واللي بيدور حول المريخ من 2014. ودلوقتي وحسب آخر الدراسات اللي نشرتها دورية نيتشر استرونومي فكرة إعادة تشكيل الحياة على سطح المريخ مش هتتم باستخدامنا للتكنولوجيا والتقنيات الحالية، ولكن ده بيحتاج منا تقنيات لسه ما توصلناش ليها. وفي الأخير عشان يكون المريخ بيئة ينفع نعيش عليها لابد إننا نوفر الغازات الدفيئة على الغلاف الجوي، وبالأخص غاز ثاني أكسيد الكربون. ولازم إننا نقلل من الأشعة فوق البنفسجية وزيادة درجة حرارة المريخ، وبالتالي نوصل لزيادة الضغط الجوي للمريخ. ولحد هنا الحلقة خلصت، ما تنساش تبص على المصادر هسيبها لك في وصف الحلقة. ودلوقتي لو بتشوفنا على اليوتيوب اشترك بالقناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وإذا كنت بتشوفنا على الفيسبوك فاعمل متابعة لصفحة محمود علي تي في وشارك الموضوع مع غيرك عشان الكل يستفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.